السلام عليكم، مرحبا بكم. اللي كيشوفني اول مرة معكم امال، كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير، في صحة جيدة ان شاء الله بحول الله. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، وقبل من هذا الشيء كنبغي نقول لكم الله يرحم امواتنا المسلمين والمسلمات كافة اجمعين. اليوم ان شاء الله بحال اللي قلت لكم فيديو جديد. سمحوا لي بزاف شحال ما حطيت لكم شي حاجة، ولكن دابا كنحط لكم واحد la vidéo اللي هي بصراحة غزاله. عندي 3 appartements، يعني ثلاثة ديال الشقق، وبغيت نوريهم لكم. بعدا هاد الشقة فين كتواجد؟ هاد الشقة كتواجد حدا مرجان، يعني في سلاطه بريكس حدا مرجان، en face مع مرجان. ما بينكم ما بين مرجان جوج ديال الدقائق ولا حتى دقيقه، لان اصلا ملي كتطلوا من البالكون كيبان لكم مرجان، مرجان ديال سلا ماشي مرجان ديال الرباط. شقق اللي هي غزاله، la finition. المهم هانتوما كلشي غادي تشوفوه معايا. سمحوا لي راه عيانه شويه، هذاك الشيء علاش شحال ما حطيت، ولكن الحمد لله على كل حال. هانتوما شوفوا معايا بحال قلت لكم، هنايا هذه البديه ديال الشارع. هذا الشارع اللي كنصور لكم انا ماشي الشارع ديال مرجان، لا، هذا اللي كنصور لكم الظهر ديالو. يعني الا كتعرفوا داك واحد l'hôpital يلا غادي يحل، راه مازال ما دارش له سيدنا الافتتاح، راه هذا راه en face معاه. هانتوما كتشوفوا وانتم غادي تشوفوا معايا دابا الشقة الاولى راه غزاله. المشروع ها هو بحال اللي كتشوفوا معايا جا في الشوكه. كاينين les appartements هما شوكه كيطلعوا على جوج بلايص، وكاينين les appartements كيطلعوا غير على اتجاه واحد. المهم على حسب الشقة وفين جات. كاينه بعدا appartement كتطلع على جوج جهات، وكاينه شي appartement كتطلع غير على جهة واحدة بحال اللي شفتوا معايا. هذا هو المشروع، هذا مشروع ثاني بعدا، حيت كاينين هنايا جوج ديال المشاريع، المشروع الاول والمشروع الثاني. المشروع اللي كنهضر لكم عليه انا هو اللي en face معايا، اللي باقي بال ciment، يعني باقي بالبناء، donc باقي ما زعما من برا باقي ما باينش مزيان غير من واحد ال côté، ولكن من ال côté هذا اللي كيطلع للشارع هانتوما غادي تشوفوا معايا راه شقق غزاله. صورت لكم اللي بال finition وصورت لكم اللي مازال ما كملاتش في ال finition. بالنسبة للاستلام قال لهم هنا 3 شهور 4 شهور يكونوا السويرتات عندكم. يعني بالنسبة للاستلام ما كاينش عام، ما كاينش عامين، ما كاينش 3 سنين. زعما الاستلام راه في الحين على ما كيقولوا. اكيد كاينين عاوتاني مكازات، كاينين حتى المكازات حتى هما ابتداء تقريبا من 84 متر، ما كاينش قل من 84 متر، كاين ابتداء من 84 متر بحال اللي كتشوفوا معايا. وخليكم معايا غادي ندخلوا للشقه من الداخل الاولى وغادي تشوفوا معايا الشكل ديالها كيفاش داير. كاينين المتراجات شويه، كاين شوية صغير وشوية كبير، ابتداء من 84 متر. الشقة اللي غادي نصور معكم انا فيها 100 وشي حاجة، شي تقريبا 112 ولا 110 تقريبا. هانتوما شوفوا معايا غادي ندخلوا ان شاء الله. وما عرفتي علاش حاولت نصور لكم حتى من برا، حيت فاش كندخل نيشان الشقة الناس كيقولوا لي ما كتصورش لنا من برا شنو كيكون، اين الشارع، اين بلاصة، اين هذا. ممكن نحاول نفسر لكم. هذه بحال اللي قلت لكم في سلا تابريكس حدا مرجان انا اولا en face مع مرجان. بسم الله على بركة الله. الشقة الاولى ها هي بحال اللي قلت لكم، راه كاين اللي كملوا في la finition وكاين اللي باقي ما كملوش. هاد الشقة الاولى منهم باقا ما كاملاش في la finition، كاين زليج ارض وداكشي، ولكن الفوق باقا ما كاينش. هانتوما كتشوفوا معايا كاين ال chambre الاول، كاين اللي فيهم 3 chambres، يعني ثلاثة ديال البيوتا وصالون وكوزينه، وكاين اللي فيهم اربعة ديال les chambres، وكاين اللي فيهم جوج les chambres وكوزينه. المهم انا اللي دخلت لهم هادو كله فيهم تقريبا ثلاثة ديال les chambres بحال اللي كتشوفوا معايا. هذه جات الصالون على الباب، الصالون اللي هو كبير ومشمشه زعما غزاله بحال اللي كتشوفوا معايا. ولهيها en face معاهم كلهم كاينين العمارات اولا كاينين les appartements، كاينين الاقامات بزاف، كاينه الاقامات. يعني في هذا الاتجاه هذا راه جات بحال اللي قلت لكم في الشوكه، جات قريبه لاي حاجة قريبه. هنايا كاين ال séjour بحال اللي شفتوا معايا. ومازال كنزيد ناكد هذه الشقة الاولى راه باقي ما فيهاش la finition، كاينين شقق اخرين صافي قربوا يكملوا، وكاينين هاد الشقق راه مازال ما كملوش في la finition. وما انا نصورها لكم بعدا باش تشوفوا. هنايا كاينه الكوزينة كبيرة ما شاء الله غزاله، وفيها حتى هي بالكون غزال كبير بحال اللي كتشوفوا معايا. زليج دايرينو هذاك اللي ولا دابا زليج كبير، شراجم كبارين بحال اللي كتشوفوا معايا. وهنايا كاين en face معكم واحد هذا. واحد البلاصة باقا خاوية، هذيك باينة حتى هي غادي تطلع les appartements، راه باينة حتى هي غتطلع باينة عمارات. وهنايا كاين هذا البالكو كبير، وهنايا كاينه اللي الناس ديال سلا، هذه اقامه النخيل اللي حتى هي جاية شوكه، حتى هي هذيك اقامه النخيل. وهاد الاقامة هذه راه en face معاها، انتم كتشوفوا راه كلشي حداكم، جات في الشارع هاد الاقامة، ما في زنقه ما في والو. انتم هذيك النخلة اللي كتبان لكم راه كنوريها لكم بصبعي، هذيك النخلة راه تما كتزيدوا غير واحد شوية، ممكن كتقطعوا غير الشارع تما فين كاين مرجان، هذاك هو مرجان. ولا درنا الاتجاه الاخر، انتم انا كنحاول نوريكم هنايا الشارع راه كبير، والاتجاه الاخر كيهبط la gare تابريكت، راه من لهنايا كنهبط. وتما فين كاين la clinique، clinique نسيت على سميتو، clinique مرجانه راه تما كاين هنايا بحال اللي شفتوا معايا. الدار مهم غزاله بصراحة، الدار غزاله. هنايا بحال اللي شفتوا معايا الكوزينة و la finition اكيد راها غزاله، top de top la finition، مصايبين داكشي بصراحة واعر. راه بحال اللي قلت لكم راه صورت شي ثلاثة ولا اربعة، donc كل appartement وشنو فيها. انا فضلت ندخل نصورها لكم دابا باش الناس اللي بغات دير réservation تعرف هاد الاقامات فين كاينين، ماشي حيت راه ما بقاوش حتى هما بزاف، راه شحال هادي حتى هما كيتبناو، يعني حتى هما راه ما بقاوش فيهم بزاف. يعني ما يمكنش الحاجة ملي كتطلع كلها اكيد كلشي كيجي كيبغي يشري فيها، داكشي باش انه ملي كتكون في ال plan الناس كتشري، باش كتشري اتجاهات، فهمتوا كيفاش؟ بحال اللي شفتوا معايا هذا ال chambre الاول، حتى هو هذا chambre تا هو غزال مشمش كبير واسع بصراحة تا هو، باش كيحمقوني انا بالشراجم. وهذا ال chambre هذا تا هو فيه البالكون، وهذا البالكون كبير، عرفتي هذا البالكون حمقني بصراحه، كبير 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 هذا البالكون هذا بحال اللي شفتوا معايا. المهم كاين بحال هكا، المهم chambre متيسع، وكاين هاد التيراس هذا اولا هاد البالكو كبير بصراحة متيسع، ديروا فيه الطويبله بالكراسه غزال كيحمق. وهاد l'appartement فيها 112 متر، هاد l'appartement هادي فيها 112 متر، راه en face معايا لهي كاين la gare، كاين les apparts، كاينين العمارات، كاين clinique مرجانه، كاين مرجان، كاين la gare، المهم هادشي كلشي قريب لهاد الاقامة هادي. بحال قلت لكم هاد الاقامة راه حدا مرجان، راه ماشي بعيدة على مرجان. وهاد البالكو هذا زعما كبير، ماشي شي حاجة اللي هي صغيره، يعني جا في قلب هاد البيت هذا. نتوما ديك الساعة على حسب كل واحد هاد ال chambre شنو كيبغي يديرو، كاين اللي كيبغي يديرو بيت الوليدات ولا بيت الكلاس ولا بيت، المهم كل واحد وشنو كيبغي يدير. هنا كنحاول نعطيكم الاطلاله اشنو كاين قدام هادشي باش تعرفوا اشنو كاين، ماشي نصور لكم غير البيوت وصافي، لا كنحاول. شوفوا الشارع قداش الشارع كبير، ما عرفتش هاد الشارع هما بالارقام، والله ما عرفت هاد الشارع ديالاش، زعما واش 20 ولا ما نعرف، ولكن شارع كبير بصراحه، شارع اللي هو كبير. ممكن نحاول نصور لكم مزيان باش تزيدوا تعرفوا اكثر فاكثر. انتم شفتوا معايا تما دير طويبله يدير بالكراسه غزال كيحمق. هنايا كاين بلاصة ديال البلاكار هادي شفتوا معايا، وهنا كاين واحد بلاتي نشوف واش هذا، لا هذا وسط الدار او هذا chambre واحد اخر، لا هذا chambre واحد اخر حتى هو. المهم بحال اللي قلت لكم فيها ثلاثة البيوت وصالون وكوزينه، هذا chambre واحد اخر، وتا هو جات فيها الدخيله هذه بصراحة ما عجبتنيش، ولكن يقدر مهم الانسان الا غيديروا بيت الكلاس ولا بيت الوليدات يدير فيه واحد الماريو اللي هو بلاكار اللي هو طويل، حتى هو كيجي غزال، زعما يهز بزاف الحوايج يهزهم. هانتوما بحال اللي شفتوا معايا. المهم الدار راه بحال اللي قلت لكم الشقة راه دخلت عليها باقا فيها les travaux، وما دخلت غير باش نصور لكم ونوريها لكم. هذا الدوش وغادي تكون فيه douche و toilette اعزكم الله، باش نتوما تعرفوا اللي بغى réserver. المهم réservation كتعطي تقريبا واش 20 مليون 15 مليون بحال هكا، المهم على حسب واش 20 مليون واش 15 مليون. فوقاش غادي يوجدوا؟ من هنا لواحد 3 mois، الا تعطلوا قال لي 4 شهور عاد باش يوجدوا. مهم ماشي بزاف. غادي يبقى الثمن اللي هو 11000 درهم، اكيد غادي يصايب معكم شوية. مهم بصراحة هاد les appartements موقع واعر، موقع زوين، بلاصة اللي هي غزاله، بلاصة اللي زوينة بصراحة بزاف ومطلوبه هاد البلاصه، وبلاصه اللي هي زوينة. وش غادي نقول لكم؟ جات في ال centre، جات بحال تقولوا حدا مرجان، حدا الترامواي، حدا الطوبيس، les petits taxis، الاتجاه الاخر la gare تابريكت، الكارفور، الفوق عاوتاني حي السلام، حي كريمه. يعني جات في واحد البلاصه، هاد الاقامة هادي جات في واحد البلاصة اللي هي واعره، فيها جميع les transports، جميع الانواع transport فيها، وسائل النقل كلهم فيها. وهاد ال chambre هذا كيطل الاتجاه الاخر بحال اللي كتشوفوا معايا، كيطل على داك المشروع. هذاك المشروع تا هو راه غادي نمشي ليه ان شاء الله، يعني ما كانش عندي الوقت. وهنايا اللي انتم كتشوفوا معايا en face مع هذاك المشروع. وهنا هذاك هو السبيطار، كيقولوا له l'hôpital القرب، اللي مازال سيدنا مازال ما دشنوش، وتا هو جا تا هو في الشوكه، يعني راه معروف. المهم clinique مرجانه معروفه، مرجان تسلا معروف، la gare تابريكس راه هو معروف، راه بعيد منها غير شي 5 ديال الدقائق من هاد البلاصة هادي. يعني هاد الاقامة جات في واحد البلاصة اللي هي واعره. ثمن 11000 درهم، كنظن قابله للتفاوض يمكن. وبالنسبة للمحلات ابتداء من 84 متر، والثمن ديالهم 24000 درهم. المحلات 24000 درهم. وقال لك ضروري، قال لي ضروري غادي نصايب معاهم، ما يمكنش ما نصايبش معاهم، ضروري ندير شوية المروه. وهنا كاين ال chambre الاخر بحال اللي كتشوفوا معايا، وغادي ان شاء الله نحط لكم، باقيين عندي جوج ولا ثلاثة ديال les appartements وحدين اخرين في نفس المشروع، ولكن باتجاهات اخرى، بفصالات وحدين اخرين، وكاين شوية ديال finition على هكا، حيت انا قلت لكم سبقت صورتهم لكم قبل ما يكمل la finition، باش اللي بغى شي حاجة مرحبا به.